دونك بالنسبه لهاد البارتي تاع المونوبول، قبل ما المونوبول كنا شفنا السي بي بي. باش ندير غير غابيل، السي بي بي فيه جوج تاع لي زابروش، فيه لابروش ديال الكور تيرم وفيه لابروش ديال لونغ تيرم. شكون هي القاعده الاساسيه في الكور تيرم؟ هو البري كيساوي لو كو مارجينال في اللونغ تيرم، لو كو موين كيساوي لو كو مارجينال. راه هادو هما القواعد الا ضبطتهم راه كاع التمارين كيخرجوا ساهلين. باغ كونطخ في المارشي اللي خدامين فيه دابا حنايا اللي هو المونوبول، شكون هي القاعده الاساسيه فيه؟ مزيان، الغوسيت مارجينال كتساوي لو كو مارجينال. وشنو قلنا على الكو مارجينال؟ شنو هو الديريفي ديال الكو توتال. والغوسيت مارجينال شناهي؟ الديريفي ديال الغوسيت توتال. والغوسيت توتال هي البري فوا كونتيتي. صافي. بارما ندويو على الغوسيت مارجينال كيفاش كتساوي الكو مارجينال. قلنا انا في المونوبول ولا في السي بي بي، سيرتو دابا في المونوبول باش كيمتاز هو عندنا بروديكتور واحد او لا فوندور واحد. لوبجيكتيف ديالو هو يماكسيميزي البروفي. وشنو كيساوي البروفي نورمالمون؟ الغوسيت توتال موان لو كو توتال. ملي كنقولوا يماكسيميزي البروفي يعني الديريفي تاع البروفي شنو خصو يساوي؟ زيرو. سيتادير الديريفي ديال الغوسيت توتال ناقص الكو توتال خاصو يساوي صفر. الديريفي ديال الغوسيت توتال شكون هو الغوسيت مارجينال، والديريفي تاع الكو توتال لو كو مارجينال كيساوي صفر. هو اللي كيرجع كيعطينا هاد القاعده. صافي. نخدموا واحد لابليكاسيون باش نتفكروا كاع داكشي اللي كنا درنا قبل. صافي مسح هادشي. دونك القاعده الرئيسيه في هادشي كامل شكون هي هادي. والمونوبول شحال من نوع فيه؟ فيه جوج. كاين المونوبول سامبل والمونوبول ديسكريمينو. المونوبول ديسكريمينو كيكون عندنا جوج تاع لي مارشي ام 1 ام 2، يعني المارشي والمارشي الثاني. مونوبول سامبل كيكون عندنا غير مارشي واحد. دونك يبان لكم هاد ليكزيرسيس هذا غادي نعاودو بنا نديرو به غير غابيل. هاد ليكزيرسيس قالك سوا اون انتربريز اون سيتياسيون دو مونوبول لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. سمعتوها؟ لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. لا فونكسيون انفيرس هي فاش كتكون كيو لداخل و بي على برا. بي كتساوي ناقص 0.25 كيو زائد 5. لو كو توتال دي مونوبولور سو مونتر ا. لو كو توتال كيساوي كونتيتي فاكتور كونتيتي بلس 2. Première question, détermine le prix, la quantité et le profit du site entreprise lorsqu'elle cherche à maximiser son profit. Donc, كتبوا معايا la fonction P كتساوي ناقص 0.25 كيو زائد 5. صافي. ناقص 0.25 كيو زائد 5. الكو توتال دونك بي كتساوي ناقص 0.25 بي زائد شحال؟ زائد 5. و لا فونكسيون ديال الكو توتال شناهي؟ هي لا كونتيتي، الكونتيتي زائد جوج. باردون هادي كي ناقص 0.25 كي زائد 5. الكو توتال كتساوي كي عامل كي زائد جوج. لا كيسيون الاول اللي هو نفس لا كيسيون اللي كطرح في السي بي بي. شنو كيقول لك ليكيليبر؟ دونك السياق باش جا به هذا السؤال ولا تمي هنا باينه. قال لك ديتيرميني البري والكونتيتي والبروفيت. كان ممكن يطرح سؤال واحد هو ديتيرميني ليكيليبر ديال من؟ ديال اش من مارشي. على المارشي عنده شي سميتو راه شي كله كيفيكسي غير البروديكتور. دونك القاعده اللي غنخدموا بها شناهي؟ الغوسيت مارجينال est égal لو كو مارجينال. الكو مارجينال شنو قلنا؟ هي الديريفي تاع الكو توتال. دونك غادي نشد هذاك الكو توتال نسامبليفي بعد. هذيك المره ما شكون شد هادي وجلس بيدير ليها ديريفي ايوا هكاك كي اوكا وانا على هاد العدد كي اوكاري زائد جوج كي. ودابا هلي نديرو ليها الديريفي هي جوج كي زائد جوج. واش جوج سطورو هما ماشي راه غتبقاو كترونو. الغوسيت مارجينال وي ما عرفتش. الغوسيت مارجينال شنو كيساوي؟ هو الديريفي ديال الغوسيت توتال. عقلتو في السي بي بي ملي كتكون عندي لا فونكسيون انفيرس شنو كنحاول ندير؟ كنعاود نانفيرسيها. يعني ملي كتكون عندي كيو لداخل كنخرجها برا. دابا لا ما كاينلاش نخليها بحال هكا. الغوسيت توتال كتساوي بي فوا الكونتيتي.
بي ها هي عندي هي ناقص 0.25 كي زائد 5. فاش غنضربو هادشي في كي دونك شنو غتعطينا؟ ناقص 0.25 كي او كاري زائد 5 كي. هادي شكون هي؟ الغوسيت توتال. نديرو لها الديغيفي باش نجبدو الغوسيت مارجينال. هي ناقص 0.5 كي زائد 5. مزيان دابا؟ الا نحطو دابا لا سيتياسيون ديال ليكيليبر. الغوسيت مارجينال هو ناقص 0.5 كي زائد 5 كيساوي 2 كي زائد 2. نحول شي عند شي دونك 2.5 كي 5 ناقص 2 هي 3. دونك كي كتساوي 3 على 2.5. شحال بغات تعطينا؟ شحال عطاتنا؟ 1. شكون هي هاد 1.2؟ هي لا كونتيتي. اش من كونتيتي؟ شوفوا بعدا السؤال عندك قالك ديتيرمين لو بري لا كونتيتي لو بروفيت دو سيت اونتربريز لوغسكو يشيرش ماكسيميزي سون بروفيت. دونك بالنسبه للبروديكتور باش يماكسيميزي البروفي ديالو شحال خاصو ينتج؟ 1.2. حنا جبدنا الكونتيتي ولا بغينا البري غادي نرجع لهادي اللي منها جبدنا هادشي كامل. دونك غتكون هي ناقص 0.25 فوا 1.2 زائد 5. توتال شحال هو؟ 4.7. دونك فوالا البري اي فوالا لا كونتيتي. بنفس الطريقه غنبقاو نجاوبو على جميع التمارين. بقات لينا دابا اخر حاجه اللي هي شنو القاعده ديال البروف؟ واش كتبدل من مارش لمارش ولا كتبقى نفسها؟ دونك هي الغوسيت توتال موان لو كو توتال. الغوسيت توتال هي البري ناقص الكو توتال راه هو عندنا ندير طيب كاع حسن هكا كي او كاري زائد 2 كي. بخي اش من بخي؟ هذا اللي لقينا هنايا اللي لقيتي في ليكيليبر 4.7 فوا 1.2 ناقص كي او كاري باش غنعوضوها 1.2 او كاري زائد 2 في 1.2. شحال كيعطي البروفيل؟ 1.8. واضح دابا؟ دونك لونتربريز تيكي ا لا مونوبول دو لا كوميرسياليزاسيون، يعني هي بوحدها اللي كدير الكوميرسياليزاسيون دي موبل اون كيت سيغ دو مارشي كازا اي غابه. عافاكم هنا عندنا جوج تاع لي مارشي، يعني واحد لونتربريز كتبيع في كازا وكتبيع في غابه، وبوحدها اللي كتبيع في كازا وبوحدها اللي كتبيع في غابه. اون فونكسيون دو كو توتال، ها هي كو توتال عاديه ناقص 6 كي او كاري زائد 79 كي ناقص 158. قال لك لي فونكسيون دو دوموند سيغ لو دو مارشي سون، ها هي لا فونكسيون دو دوموند ديال كازا، ها هي ديال غابه. Calculer le prix d'équilibre et l'offre globale. Et calculer le prix et la quantité sur chaque marché et calculer le profit dans les deux cas. Profit حنا غادي نشوفو، المهم نشوفو بعدا السؤال الاول والسؤال الثاني. Calculer le prix d'équilibre et l'offre globale et le prix et la quantité sur chaque marché. Donc نتابعو هنا السؤال قال لك calculer le prix d'équilibre et l'offre globale، يعني sans considération واش عندنا جوج ديال لي مارشي. سمعتها اخو ولا؟ اللي قال لك كالكولي البري لا كونتيتي سيغ شاك مارشي. دونك هنا غنخدمو بسونس جلوبال وهنايا غادي نخدمو ديال كل واحد بوحدو. دونك نعاود نكتب لا فونكسيون باش نبداو سميتو. عاودو فكروني في لا فونكسيون فيكم. كو توتال اش كتساوي؟ ناقص كيو كاري كي او كاري زائد 779 كيو 79 كي ناقص 158 ناقص 158. وبي الاولى شنو عندنا؟ ناقص 4 كي. انا شوفوا غادي نسميها ناقص 4 كي زائد 23. اها وبي الثانيه زائد 39. شكون هي هاد كيو 1؟ دونك عقلوا معايا كيو 1 هي ديال المارشي صافي، و كي 2 هي لا كونتيتي اللي غادي تتباع في المارشي، هادي ديال كازا والاخر ديال غابه. هو اش بغى لا فونكسيون؟ بغى الكونتيتي والبري جلوبال. شنو غادي نجي ندير؟ هاد كيو اللي كاينه في الكو توتال راه ما هي واحد ما هي جوج، شكون هي؟
صحيح. دونك هاد كيو راه هي كيو 1 زائد كي 2. داكور. شنو غادي ندير؟ غادي نحاول انا نخرج هادي بعدا هو الاول. دونك جبدوا لي نتوما كيو 1 شنو كتساوي، ومن هنا يجبدوا لي كي 2 شنو كتساوي، باش من بعد نجمعوهم ونخدموا فونكسيون وحده. يلا. ها؟ 5.75 ياك؟ ناقص 0.25 بي. هاو كي 2 هي ناقص 0.25. عطوني نيشان اللي فالو. 7.75. واش كاين شي عدد اخر ورا الفاصله سوا هنا سوا هنا؟ لا. دونك اذا كان شي عدد اخر ورا الفاصله خليو عدد كسري. سمعتوني؟ ما كانش كتبها بحال هكا صافي. دابا اش غادي ندير؟ خصني نجبد هاد كيو اللي هي كيو 1 زائد كيو 2. الوغ كيو 1 زائد كيو 2 غادي تساوي لنا 5.75 ناقص 0.25 بي زائد 9.75 ناقص 0.25 بي. هي 15.5 0.5 بي. شكون هي هادي؟ هادي هي كي. دونك بحال شنو نجبد دابا؟ لا كونتيتي، لا فونكسيون ديال لوفر جلوبال. شنو خصني ندير ليها دابا؟ بحال هاد ليطاب هادي هي اللي زايده عندنا الا كانوا عندنا جوج ديال لي مارشي. يعني دابا التمرين بحال رجع ا زيرو. ها هما عطينيك الكو توتال وعطينيك كونتيتي. هاد لا كونتيتي شنو خصك تخرج منها؟ خصك تخرج منها بخي. عطيوني دابا البخي. دونك بي غتخرج ناقص جوج كيو زائد 31. دابا حنا جبدنا بي، راه نورمالمون لوبجيكتيف ديالي في التمرين اشنا هو؟ اشنو بغاوني نجبد؟ بغاونا نجبدو البخي والكونتيتي. دونك لا كونتيتي هي الاولى كتسبق ياك. كيفاش كنجبدو الكونتيتي؟ هي فاش كنديرو الغوسيت مارجينال كتساوي لوكو. ها هو عندي البخي. قبل ما نجبد الغوسيت مارجينال كيفاش غنجبد الغوسيت توتال؟ بخي فوا كونتيتي. اش من بخي؟ ها هو عندي لا فونكسيون ديالو هي ناقص جوج كي في كي هي شحال؟ كي او كاري زائد 31 كي. بيناتي سا هادي الغوسيت توتال. ابخي غنجبدو الغوسيت مارجينال. الغوسيت مارجينال هي ناقص 4 كي زائد 31. دونك نعوضو هنا ناقص 4 كي زائد 31 ولا نكتبو تحت حسب. دابا نخدمو عادي. دابا غنخدمو عادي. دونك ناقص 4 كي زائد 31 كيساوي لو كو مارجينال شحال هو؟ هو الديريفي تاع الكو توتال. ناقص 6 في جوج هي ناقص 12 ناقص 12 زائد 76. عطيونا الكونتيتي شحال كتساوي. دونك لا كونتيتي غادي تكون هي 6. مزيان. لا كونتيتي 6 بريسك. الا لقينا لا كونتيتي ساهل باش نجبد البخي صافي. فين غادي نرجع؟ غادي نرجع لهاد المعادله هادي. الوغ البخي شحال غيعطينا؟ 19. الوغ اون بغيف لي كونتيتي ديكيليبر. لا كونتيتي هي 6 البخي هو 19. هادو هما ديال جلوبال. دونك دابا يلاه جاوبنا على السؤال الاول كالكولي البخي ديكيليبر اي لوفر جلوبال. دابا غنجاوبو على لي اهم سؤال هو كالكولي البخي اي لا كونتيتي سور شاك مارشي. دونك نيفاسيو هادشي كله ونهبطو لتحت. نعم اييه واخا ياك عاقلين على لي فالور دابا اللي خرجوا لينا. دونك باش يبان لكم غادي نقسمو هنايا. كيفاش غادي نقسم؟ هو غادي نخدم كل مارشي بوحدو. غنخدم المارشي 1 بوحدو وغادي نخدم المارشي 2 بوحدو. بالنسبه للمارشي 1 كيفاش غادي نحاول نجبد البخي لا كونتيتي ديكيليبر؟
بنفس العلاقه لا غوسيت مارجينال كتساوي لو كو مارجينال. ولكن هنا باش نفرق قلنا هنايا باش نفرق بين لي مارشي غنكتب هنا ار ام ان. اش كنقصد بها؟ هي الغوسيت مارجينال ديال المارشي ان. اش كتساوي الغوسيت مارجينال ديال المارشي ان؟ دونك ها هي ليكواسيون هذه ديال المارشي ان ياك، هذه اللي كانت هنايا. دونك الغوسيت مارجينال هي الديريفي ديال الغوسيت توتال ان. قلنا هي الغوسيت توتال ديريفي تاع الغوسيت توتال ان. شكون هي الغوسيت توتال ان؟ هي البخي اش من بخي ان كونتيتي غتبقى هي فوا كتساوي لو كو باردون ماشي كتساوي لو كو مارجينال. شنو غادي ندير دابا لهاد ليكواسيون؟ هادي راه هي البخي ان وفاش غنضربها في كي دونك غتعطيني ناقص 4 كيو كاري او كاري بلس 23. نعم سيغ لا باز ديال ان هذه هي بي ان. ها هي دابا في الاول الا عقلتو ملي كنت بغيت نجبد الكونتيتي خليت بي مجهوله وسميت كي 1 كي 2. دابا انا شنو غادي ندير؟ غادي نخلي كي مجهوله وغادي نسمي بي 1 بي 2. كملوا ماشي شنو غندير؟ ناقص 4 كي او كاري زائد 23 كي. شكون هي هذه؟ هي الغوسيت توتال ان. دابا خصني نجبد الغوسيت مارجينال ان. هو الديريفي ديال هذا هي ناقص 8 كي زائد زائد 23. اشنو كنعرف انا؟ بان الغوسيت مارجينال ان كتساوي لو كو مارجينال. الغوسيت مارجينال ان هي ناقص 8 كيو زائد شحال؟ 23. نعم قالت لنا ناقص 8 كيو زائد 23. هذه هي الغوسيت مارجينال. دابا لو كو مارجينال اش غادي ندير ليه؟ رجع لو كو مارجينال نورمالمون واش كيساوي؟ ما عرفتش كتبناه هنا ولا لا. دونك هو الديريفي تاع الكو توتال. واخا عطيوني الكو مارجينال اش كيساوي؟ هو ناقص 12 كي زائد 79. عافاكم كلشي متابع. شوف شنو هي ناقص 8 كي زائد 23؟ هي غوسيت مارجينال دونك هاد لا كونتيتي اللي كاين هنا راه هي لا كونتيتي لا كونتيتي اللي كاينه في الكو مارجينال واش هي 1 ولا 2؟ جلوبال ما هي 1 ما هي 2. شحال لقيناها في السؤال واحد؟ عوضوها في هذه شوفوا شحال بتعطيكم. دونك ديك الكونتيتي اللي لقينا في السؤال واحد خاصها تعوض في الكو مارجينال صافي. في هذه اللي بالبيض شحال بتعطي؟ شحال؟ 7. دابا غادي مني نعوض ديك كيو اللي كنا لقينا في السؤال الاول. شحال كنا لقينا 1.2 شحال؟ 6 تعطينا 7. هاني نجبد دابا كيو 1 دونك ناقص 8 كيو 1 زائد 23 كتعطي 7. كيو 1 شحال بتعطيكم؟ المهم هنا كيو غادي تلقاوها قلنا هي 2 بلاتي. دابا باغ ديباغ اش درت؟ حطيت القاعده هي الغوسيت مارجينال 1 كتساوي الكو مارجينال ياك. الغوسيت مارجينال ما عنديش خاصني حتى نمشي نجبد اش؟ نجبد الغوسيت توتال. الغوسيت توتال اش كيساوي البخي في كونتيتي. هاد الغوسيت توتال ديال الاولى يعني سميتو غوسيت توتال 1 اش كيساوي البخي ديال 1 فوا كي. البخي ديال 1 هو ناقص 4 كي زائد 23. باش نردو غوسيت توتال اش خاصني ندير ليه؟ الوغ ناقص 4 كي في كي هي شحال؟ هي ناقص 4 كي او كاري زائد 23 الا ضربناها في كي هي شحال؟ دابا هادي شكون هي؟ توتال 1. اش خاصني ندير ليها؟ درنا الديغيفي دي غتعطينا ناقص 8 كي زائد 23 باينه. وحنا نحطو القاعده عاوتاني رجعنا للقاعده اللي حطيت في الاول. غوسيت مارجينال 1 كتساوي الكو مارجينال. الغوسيت مارجينال مادام سميتها 1 دونك البارامتر اللي انكوني هنا تا هو خصو ياخذ نفس السميه هو 1 حيت هي علاش كنقلب. دونك ناقص 8 كيو 1 زائد 23 كتساوي الكو مارجينال. الكو مارجينال هو الديريفي تاع الكو توتال لقينا كيساوي ناقص 12 كيو زائد 79. دابا هاد كيو اللي كاينه في الكو مارجينال راه ماشي هي اللي كاينه في الغوسيت مارجينال حيت هذه اللي كاينه في الغوسيت مارجينال سميتها كيو 1
واللي كاينه في الكو مارجينال اللي لقينا قبيله في السؤال شحال لقينا كتساوي عوضنا وهي تعطينا 7 الكو مارجينال لقينا كيساوي 7 وانا نجبد دابا الكونتيتي عطاتني هي 2 صافي. الى الكونتيتي كتساوي 2 البخي شحال غادي يساوي فين غادي نعوضو غادي نرجعو لديك بي ان عاودو عطيوني بي ان شنو كتساوي كقاعده ناقص 4 كي زائد 23 عوضوا ديك كي بجوج شوفوا شحال غتعطيكم بي ان 15 بنفس الطريقه جبدوا لي نتوما تاع المارشي جوج يلا. شكون يقول لي الطريقه اللي غادي نديرو غادي نكتب نفس الطريقه غوسيت مارجينال 2 كتساوي لوكو مارجينال عقلوا الكو مارجينال ما كنعطيش الرقم كنعطي الغوسيت مارجينال. الغوسيت مارجينال 2 هي الديريفي ديال الغوسيت توتال جوج اللي كتساوي لوكو مارجينال. الغوسيت توتال 2 هي البري ديال 2 فوا كونتيتي كتساوي لوكو مارجينال. البري ديال 2 في كونتيتي دونك هي ناقص 4 كي 2 او كاري زائد 39 كي كتساوي لوكو لا ماشي هاديك هادي اللي باقيه لا غوسيت توتال ديال غوسيت توتال جوج. دونك هي الغوسيت توتال 2 نعاودو نديرو لها الديريفي هي ناقص 8 كي 2 زائد 39. شكون هي دي دابا اللي حسبت انا شكون هي دي هي الغوسيت مارجينال 2 اش خاصها تساوي لوكو نتفكر الكو مارجينال عنده فونكسيون وحده اللي هي ناقص 12 كيو زائد 79. شكون هي هاد كيو اللي كاينه هنا واش هي اللي هنا هذه هي ديك اللي لقينا في السؤال الاول اللي هي تاع سميتو اللي كتساوي 6 و6 الكونتيتي اللي لقينا في الاول شحال عطات التوتال ديال هنا 7 دونك ناقص 8 كي 2 زائد 39 كتعطي 7 كي 2 شحال عطاتكم 4 ياك. الوغ غنشد هاد كي 2 فين غنرجع نعوضها شحال غتعطيكم بخي 2 23. دونك شوفوا هنايا كونتيتي تاع المارشي الاول كانت 2 والبخي كان هو 15 هنايا 4 و 23. بقى لينا دابا نحسبوا البروفي ديال المارشي 1 والبروفي ديال قال لك هو البروفي ديال ديسكريميناسيون بروفي ديال بلا ديسكريميناسيون صافي مسح هادشي مسح. السؤال اللي كاين دابا شنو هو قال لك كالكولي لي بروفي ديال في البرومي كاش شنو هو سون ديسكريميناسيون. شكون القاعده ديال البروفي اش كتساوي الغوسيت توتال ناقص الكو توتال. الغوسيت توتال سون ديسكريميناسيون يعني هي القضيه فاش حسبنا البخي والكونتيتي هي فاش حسبنا البخي والكونتيتي ديكيليبر. شحال هو البخي تاع لوكال الاولى في الاول ماشي المارشي 1 19 فوا الكونتيتي شحال هي 6 ناقص الكو توتال شنو هي الفونكسيون ديالو اللي كانت يعني هي ناقص 6 في 6 هي ناقص 6 في 6 او كاري زائد 79 في 6 ناقص 158. عطيونا البروفي شحال عافاكم فين ناقص واحد ناقص 158. شوف رجع لنا فونكسيون ديال الكو توتال راه هي هذه كلها وعاودت شحال عطاتنا 14. دونك هذه ديال سون ديسكريميناسيون. شكون اللي عارف ديال ديسكريميناسيون كيف غتكون دونك هي الغوسيت توتال ناقص الكو توتال ولكن الغوسيت توتال غنحسبوا لا هي الغوسيت توتال ديال 1 زائد الغوسيت توتال ديال 2 ناقص الكو توتال يعني خصني نحسب ديال كل وحده بوحده. بخي واحد كونتيتي واحد مزيان صحيح كونتيتي واحد زائد بخي 2 في الكونتيتي 2 عاد نقص منهم الكو توتال يلا حسبوها. المهم غادي تخرج 22. اش كتلاحظوا على 14 مقابل 22 شكون اللي احسن
22 احسن من 14 دونك غنقولوا افيك ديسكريميناسيون احسن من سون ديسكريميناسيون دونك سي ميو لونتربريز تبقى مقسمه بجوج ديال لي مارشي